لا لا لا، مستحيل، هاي ايش يصير؟ معقولة ريال مدريد يطيح بمايوركا ويضرب مايوركا بنتيجة قاسية؟ ريال مدريد اليوم راح يطلع الضيم والقهر مال خسارة برشلونة ذاك اليوم بمايوركا، يضرب مايوركا بنتيجة قاسية. اليوم توقعي ريال مدريد راح يفوز، مايوركا راح يخسر. ريال مدريد اليوم يكسح مايوركا. ريال مدريد ما شاء الله مو لواعيب، كارثة، ما عندهم خسارة هذا الموسم، دق فوز، دق بطولات، دق كاس السوبر، كاس الملك، صدارة الليغا، الابطال، الدوري، كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء. هذا الموسم شنو كارثة، ذولا مو لواعيب، ما يخسرون، ما يتعبون، ما يملون، ما يتشلون. هاي اليوم راح يضرب مايوركا بنتيجة قاسية، راح يخسرهم خسارة كارثية. احفظ الفيديو يمك واحفظ حسابي يمك وارجع لي بعد المباراة.